تسلم ايدك والله يا اسراء، مش عارف اقول لك ايه. من الصبح يا بنت وانت في المطبخ. شفت يا ماما؟ شايفه السهوكه وشايفه طريقتهم؟ ما يعملوا الكلام ده في اوضتهم، لازم يعني يعملوا الكلام ده قدامي؟ عيله سهنه من يوم ما دخلت البيت وهي ممروعه، بس انا هلم مرعيتها دي. في ايه بس يا هدى يا بنتي؟ عادي يا حبيبتي، ده واحد ومراته، عادي ان هم يهزروا ولا يقولوا كلمه ولا يضحكوا يعني. ما تاخديش انت بس كل حاجه كده على اعصابك وتقيسيها على حياتك وعلى حظك ونصيبك. واهدي يا حبيبتي شويه. والنبي ياما تبطلي الفلسفه بتاعتك دي وتكلميني كلام احسه كده وافهمه. المفروض ان هو يراعي وجود اخته اللي لسه منفصله، بدل ما هو رايح جاي عمال يضحك ويهزر وينكشها وبتاع. الكلام ده مضايقني، مش بقول غيرانه منه يعني ولا حاجه، ولا عمري فكر غير منه، بس مقفورين، تصرفاتهم مقفورين، حب زياده، دلع زياده، محن زياده، ما في اوضتهم مش قدامي الكلام ده. يا ست انا مش بتضايق بس بتكسف يعني. بتتكسفي برضو؟ ما انا عارفه بنتي وربايه ايدي، وشك كسوف قوي يا اختي. اهدي كده يا حبيبتي على نفسك، مش عايزين نخرب على اخوكي كمان عشان ما يبقاش عندي 2 متطلقين. ها؟ حاضر والله يا بابا، هقول لعادل واجيبه ونجيلك على طول. حاضر. طب بابا معلش هكلمك تاني. سلام يا حبيبي. قولي لي بقى يا هدى، تشربي ايه؟ والله يا شادي انا مش فايقه ان انا اشرب اي حاجه. البت مرات اخويا دي بنت سوسه كده، مضايقاني شويه، شاغله تفكيري يعني. ده معاش ولا كان اللي يزعل القمر. وبعدين يعني ايه ما تشربيش حاجه؟ يعني لازم تشربي حاجه كده عشان تبقي قاعده مبسوطه، ولا انت مش مبسوطه وانت قاعده معايا؟ والله مش موضوع ان انا مش مبسوطه يا شادي، الفكره كلها ان انا مش عارفه يعني قعدتي مع اخويا في البيت تقيله على قلبه ولا لا، ولا انا عشان انا ماليش حظ يعني وما فرحتش. مش عارفه بصراحه، في حاجات كتير داخله مع بعضها كده، بس اللي اقدر اقوله دلوقتي لا، مبسوطه طبعا، مبسوطه عشان قاعده معاك يعني. طب واللي يخليكي تجيبي حقك وانت قاعده في بيتك؟ حقي يا عم؟ بقول لك دي حربايه، عيله سوسه بتقعد تتسهوك كده وتعمل حركات وتتدلع وتتمرقع وانا موجوده، هروح فين في دماغها دي؟ طب اسمعي بقى مني الكلمتين دول واعملي بيهم. مش موجوده الحربوقه. والله يا اسراء، يا انا انتي في البيت ده، يا انا انتي مش عامله فيها المثاليه. هنشوف بقى المثاليه النهارده. وادي الشنطه. طب انا عمري ما شفتها حاطه فلوسها. اللي نعرفه احسن من اللي ما نعرفوش. انت بتسرقيني يا هدى.